تعرفش اقدر اروح على الهرم ازاي؟ الهرم تركب من هنا انت ثانية بس، وانت متعرفش اقدر اطلع من الجيش ازاي؟ متعرفش؟ متعرفش اقدر اطلع الجيزة ازاي؟ اقرب طريق الواحد ممكن يطلع منه على الدغري. في حاجة تانية غير المترو؟ ازيك؟ عامل ايه؟ كويس؟ ازيك يا عم؟ تمام الحمد كويس لله. الحمد لله؟ زي الفل. حبيبي مهندسين ازيك؟ عامل ايه؟ ازيك يا معلم؟ اخر الشارع ده؟ تمام. هو ده في شارع سوريا صح؟ ايه يا عم؟ ازيك يا عم؟ بتعمل ايه؟ الحمد لله. انت بتعمله ده مش عيب؟ معلش.